شوف التالب، عسلي على هاد الحمار مزيان ورد بالك معاه. انا غنمشي نغسل يديا ونرجع، حيت بغيت نبدا بالمخ والودنين هما الاولين. اياك تقرب ليه والا غيكون حسابك معايا عسير، فهمتي؟ وعلاش غنتسنى حتى يجي ياكل كلشي؟ اللهم ناكل نصيبي دابا. ناكل هاد المخ والودنين قبل ما يرجع السبع ويشحطني بالخوا. ويلي على حصله، هاد الحمار باقي حي، اهو حل عينيه. والله الا بصح، هرب للغابة وتخبع دغيا قبل ما يرجع يلقاك هنا. مالك اصاحبي، علاش كتقول لي هرب؟ شنو كاين؟ راه سمعت السبع كيهضر مع راسو، قال باللي غياكلني انا تصبيره. وقال باللي انت هو الديسير اللي غيتحلى بيه مورا الغدا. كيفاش انا هو التحلية؟ واش بصح هاد الهضرة اللي كتقول؟ الثعلب، واش عارف راسك شنو كدير؟ هرب بجلدك دغيا. الثعلب ضربها بجريه، والسبع رجع وما لقى لا حمار لا ثعلب. السبع مشى والثعلب بقى كيشوف في الحمار واللعاب سايل ليه. فينا هو الحمار وفينا هما الودنين والمخ اللي وصيتك عليهم. يا ملك الغابة، برد أعصابك واسمعني شنو غنقول لك. واش كيسحب ليك هاد الحمار عنده شي مخ يفكر بيه؟ كون كان عنده مخ ولا ودنين كيسمع بيهم، واش كان غيرجع عندك؟ مرة تانية مورا ما فلت منك في المرة الأولى.